السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبابي ومتابعين توعي. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. هنا امين هنا راها خرج ويحكي، قال لكم صاي يعني حبسوا الهضرة عبر التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا. كما تشوفوا هنا كان الرد نتاع امين باللي يقول لهم حبسوا، عندي كرامتي وعندي صوالحي، عندي يعني اموري الخاصة والشخصية. نقول لكم خليكم على فيديو باش تسمعوا امين الرد نتاعو، وصحة فطوركم وصحة شريبتكم. خليكم معنا فيديو احبابي ومتابعين تاوعي، ما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد على السوشيال ميديا. وحامتي وعندي famille، حبسوا عليا les vidéos و les photos و les commentaires. حفظوا للناس كرامتهم وحفظوا لهم نفسيتهم، حفظوا خوكم امين. خلاص خاوتي، حبسوا la discussion في les réseaux sociaux. عندي كرامتي وعندي فاميلتي، حبسوا عليا les vidéos و les photos و les commentaires. حفظوا للناس كرامتهم وحفظوا لهم نفسيتهم، حفظوا خوكم امين. كرامتي وعندي famille، حبسوا عليا les vidéos و les photos و les commentaires. حفظوا للناس كرامتهم وحفظوا لهم نفسيتهم، حفظوا خوكم امين. خلاص خاوتي، حبسوا la discussion في les réseaux sociaux. عندي كرامتي وعندي فاميلتي، حبسوا عليا les vidéos و les photos و les commentaires. حفظوا للناس كرامتهم وحفظوا لهم نفسيتهم، حفظوا خوكم امين. كرامتي وعندي famille، حبسوا عليا les vidéos و les photos و les commentaires. حفظوا للناس كرامتهم وحفظوا لهم نفسيتهم، حفظوا خوكم امين. خلاص خاوتي، حبسوا la discussion في les réseaux sociaux. عندي كرامتي وعندي فاميلتي، حبسوا عليا les vidéos و les photos و les commentaires. حفظوا للناس كرامتهم وحفظوا لهم نفسيتهم، حفظوا خوكم امين.